بسم الله الرحمن الرحيم. يا سند يا صمد هو الملك القدوس السلام. يا مجير يا منير هو الملك القدوس السلام. يا لطيف يا خبير هو الملك القدوس السلام. يا طهور يا شكور هو الملك القدوس السلام. يا فتاح يا نفاح هو الملك القدوس السلام. يا طالب يا غالب هو الملك القدوس السلام. يا أواب يا وهاب هو الملك القدوس السلام. يا منعم يا مفضل هو الملك القدوس السلام. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام. يا بعيد يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام.
يا وكيل يا كفيل يا ذا الجلال والإكرام، يا قادر يا مقتدر يا ذا الجلال والإكرام، يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام، يا بارئ يا مصور يا ذا الجلال والإكرام، يا جليل يا جميل يا ذا الجلال والإكرام، يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام، يا فاصل يا واصل يا ذا الجلال والإكرام، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، رب اغفر لي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه، ربنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن، وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء، اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل، أرزقني رزقا واسعا يا كريم، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.